صباح الخير البنات، كي صبحتوا دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير. اليوم 31 ديسمبر، ان شاء الله اليوم رانا رايحين لمارسي كما قلت لكم. المهم البنات، نضنا بكرنا والجري الجري. اليوم 6 تاع الصباح ما لقيتش المترو، طلبنا طاكسي. المهم هودنا l'aéroport، الحمد لله وصلنا، ركبنا وطلبنا الطياره. اختي الفرحة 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 والبوناني الاولى، البوناني والفرحه والزوجة الفرحة ووالدي ان شاء الله راني رايحة نشوفهم. المهم البنات، راني ميته بالفرحه والسعاده، راني اكثر من هذاك القلو اللي يقعد يرقص غير وحده، وراني اكثر منه. البنات، هي قلت لكم رانا طايرين في السماء. اليوم شوية الجو مرنق كاع في السماء. اليوم الجو شوية كانت الغيمه بزاف، والغيمة كي تدخل فيها الطيارة تقعد تفيبري، شغل جانا شوية الطيارة ماشي كيما نضاري normal. شوية ال voyage شوية عيانه، خاطر قلت لكم بلي فيه les secousses بزاف، الطيارة فيها secousses، شغل دير تتهز من تكون الغيمه بزاف وتدخل في الغيمه شغل تبدا تتهز. والله بصح معليش، الحمد لله وصلنا، رانا في مارسي déjà، رانا قريب، باقي ربع ساعة ولا تحط الطيارة ان شاء الله. باذن الله ان شاء الله تحط بخير ونشوف ولدي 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 حتى الصباح حبيبتي. اي تشيلات، كيما قلت لكم راني رايحة لمارسيليا، وكاش وحده تعرفني باغي تشوفني، راني في مارسيليا يا اختي الى يوم الاحد القادم. اولادي غادي نجيب لكم بالواحد، اولادي لم ياتوا معي، ديروا ما جاوش معايا، اولادي قعدوا ثم عند بوهم في اسبانيا، لاخاطش هما توشاوه سيمانه vacances. اي قلت اغتنموا الفرصة، ما نبقاش هنا، نروح وحدي، نروح نجري انا والله تاعي وصاي، ما نديش ولادي معايا. المهم مشيت جيت انا هنايا، خليني شوية ثاني نريح، حوايج غير الخدمة وجري الدراري وكاع، قلت نهود نريح شوية، هما même هما يريحوا مني، يقعدوا عند بوهم شوي. كيما راكم تشوفوا هنايا الطيارة هودت في مارسي، والفرحه العالمة والساعة العارمه، وليس العالمة، العارمه والسعاده، والله الا السعاده. انا نقارع في اختي تجي تديني، حاج بويا قال لي نجي ندي، قلت له معليش خلي اختي تجي تديني، هي ماشي تخدم ثاني راهي vacances. وتشيليت يا درا. وش الوقت جاك صعيب، كل البعد السقف يا عيني. صباح الخير البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير. وشوفوا كي قطش كي شباب، تخرج لي مولات والقوريه تقول على كي تصوري لي في قطي. مهم البنات، صباح الخير، صبحتوا دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير. البارح بت نجري، بت هايمه في الزنقة، بالعاني بت هايمه في اللايفات مع التيرات. المهم التيرات، انا وصلت لمارسيليا وراني في دارنا، راني مع اختي. نديكم معايا تحوسوا. الاولى نروح نوصل لاختي، غادي نوصلها ان شاء الله باذن الله للمطار، راهي رايحة للجزائر ومخليت لي جراها انا ربي، خليت جرايه في اسبانيا ما جبتوش، mais راه عندي هنا الجرا تاع اختي، غادي نشدو حتى ترجع. القط راه يشوف فيا، ما عرفنيش ما عرفتنيش، لا لا عرفك بيا. هيا البنات، هيا مشو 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 مشو. فين هو تحت؟ ما كاينش مبلعين restaurant. ايه اليوم صبحنا اختي صبحت تسيق في الدار جواتي، واحد التشيره راهي فايته وناني بالشانقله. خليني نحب نحشم التشيره ترجو نوريكم شوية. شوفوا البلاصة كي شابه، راني عند اختي في مارسي تبرادي. انا سكتو تشيره، تشوفوا ال restaurant راهم قاع يشوفونا، راني sans pied خارجه بالبيجامه. وهاي قلبي قلبي قلبي. تشيره ترجو، اختي راهي قارية هنا السيارة، قارية حدا الدار. شوفوا بلاصة كي شابه البنات، ارجوكم ما تضربني كاش ما تطيرني من يفرحوا لي عدياني. حبي يا حبي يا حبي يا درا. هيا البنات، شوفوا بلاصة كي شابه هنا، واو. شوفوا حنا نسكنوا هنا في هذا الدار هذه هكا ما شاء الله. شوفوا كي غاية شابه البنات. بغيت نقطع التشيرات، رجل الوطن راهم جايين، كما تضربني كاش l'auto. هيا كان والو، لا من يمشي. هاي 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 هم خيتي، خيتي تضربني كاش سيارة. Bonne année. هنا البلاصة عند اختي مليحة غير في الصيف زعما. حوجه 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 كي دارت لها تقول كاع ما تعرفش تسوق، يا ويلي خرطت لها كاع والدين باباها. شوف اوه يا ربي رجوة تشيلت جاني طالعه للدار. حوج تشيلت زي ال restaurant راه من بلع انت فراني ميته بالحشمه. اختي نطلع للدار تبرعتي نطلع للدار. رجوة تشيلت راني طالعه للدار ال bonne année. تعرفوا مانيش معاك خويا، راني مع روحي برك. خالتي ال bonne année، ال bonne année خالتي الحاج bonne année. سبحان قبل من هي اصحاب الوطن نقول لهم ال bonne année، خوتي عيب لازم نقولوا ال bonne année ال bonne année. خويا اختي bonne année. صاي ما نقولش ال bonne année يمشوا خي ما اللاز يطلقني تاني، هم جايين التشاشره من هي ما يطلقني اللاز. واه يقول لي راكي بالبيجامه تقولي ال bonne année للناس. كان والو الحق راني خازنه في الخشه ما كان والو. واه اختي ال bonne année ال bonne année. اختي ال bonne année منش معاك. ايا تربحي ايا تشيلي داخله للدار كما تاكلوا في رواحكم. نمشوا قدامي تشيلات. اختي سقمت هنا الدعوة يبغى تتجمع ولا ال bonne année ال bonne année ال bonne année. حبيبك شوية لو شي الوقت جاك صعيب، كل البعد نساك فيا ينساك فيا. صباح الخير البنات، اللي عاودت ولدت لكم كمارت شاي. حوجي ال bonne année ال bonne année الكيوسك ال bonne année خويا خويا ال bonne année. سمعوني هاي اختي تاع ال moto ال bonne année. هادو راني نقول لهم ال bonne année، نتوما معاكم غير تحوسوا عليا اش راني ندير. راني نقول في ال bonne année، راني بالبيجاما، راني طالقه كاع زيني هنا فوق ال فوق اختي القاوريه ال bonne année. ارجو التشيلات ارجو. حوجي اللي بقى صبحهم بكرين تشيلات مالهم هادو ما رقدوش يا درا تشيلات. والله راني بالبيجاما بيجاما الشكله تاع بلاستيك طالقه كاع زيني هنا في البحر يا درا خويا ال bonne année. انا نزعق تاع ال restaurant راهم يشوفوا فيا. ال bonne année تشيلات ال bonne année. نتمنى لكم ان شاء الله حياة سعيدة كما هذه البلاصة الشابة موراي. ان شاء الله تكون حياتكم كاع سعيدة واسعد. اجي تشوفوا سعيدة غادي تقطع حرزو غير تضربني كاش سيارة تطيرني. تشيلات ال bonne année. يشوفك من الصيف للصيف، يشوفك من الصيف للصيف، خمي في حدودك شوية لو شي الوقت جاك صعيب، كل بعد نساك فيا. بالعتاقة بالعتاقة وزغرتي دخل الشعب. يلا يلا مارسيل تطيحي عنا. بيت سمير معمرة كاسيم اسم عيونه شي بركان اسم وجهه سعيد شادي يا مليار اللي رايح بعيد، خمي في حبيبك شوية يا لا بوليس. جاك صعيب. خالد كارونكا الزولات مصطفى كارونكا. يا ما شفناش السجارة. شوفوا السجارة شابة داروها لا وراهم وراهم لا ايه بوليس يشوفك من الصيف للصيف، حوجك راهم لابسينو راهم العساق. فيني ها فيو بور تشيرات.